علاش الطبيب كيطلب فحوصات مختلفة؟ خطرة كيطلب راديو، خطرة كيطلب سكانير، خطرة l'IRM. هادشي اللي غادي نشوفوه ونكتشفوه في هاد الفيديو هذا، كيف ما كنشوفوه في هاد الصورة التعليمية اللي كاينة لتحت. نبداو بالراديو اللي هو مشهور. الراديو هذا كيطلبو الطبيب باش كيشوف العظام، باش كيشوف الرية، كيطلبوا مور حوادث السير مثلا، كتشخيص اولي باش يعرف كيدي فكرة على المشكل اللي عندنا. السكانير، هاد السكانير هذا كيعطينا صور ديال الاعضاء الداخلية ثلاثية الابعاد، مهم بزاف باش نعرفوا النزيف الداخلي، الامراض المعقدة، هادو كامثله. ال PET، هاد la tomographie basée على les positrons، هي الدور ديالها ماشي باش نشوفوا الصورة ديال العضو، ولكن باش كنشوفوا واش كيدير الوظيفة ديالو والنشاط ديالو، واش كيديرو كيف ما خصه يكون. ال PET scan كيجمع جوج ديال الخصائص، كنشوفوا العضو الصورة ديالو وكنشوفوا واش كيدير خدمته ولا لا، بحال مثلا الكلوه واش كدير الخدمة ديالها ولا لا. l'IRM هو الدور ديالو باش كنشوفوا الانسجة الرخوه بحال الدماغ، النخاع الشوكي، الاعصاب، العضلات، المفاصل، الا كان شي cancer. حتى لهنايا كنشكركم على المتابعة ديال الفيديو، تابعونا للمزيد من المعلومات وشكرا.